السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديده وحصه جديده. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لاباج 12. هي كتكون مكتوبه لتحت، كل رقم كيكون حداه مكتوب 12 دائما من لو ليفر ديال ميزابرونتيساج اون فرونسي تاع الكاتريام اني. نبداو على بركه الله. هنايا كاين لاكتيفيتي اورال. لوبجيكتيف تاعها هو بريزونتي سا ريجيون ولا سون بيي، يعني غادي نهضروا على المنطقه ديالنا او على البلاد ديالنا. حنا دائما في الوحده ديال نو زابيتون او ماروك، يعني اليونيتي ديال لا سيفيليزاسيون ماروكان، يعني الحضاره المغربيه. احنا في هذه اليونيتي كلها غادي نهضروا على الحضاره المغربيه. دائما في لوغال تيكون عندنا واحد ليماج تنبداو بها، خصنا نقراو هذيك ليماج شنو تنشوفوا فيها، اش تيبان لينا فيها. ومن بعد عندنا دو بارتي تاع لي كيسيون، ها هما كتبتهم لكم. عندنا الجزء الاول تاع جوبسيرف اي جو ديكوفر. هنا تنشوف الصوره اللي كتكون عندي. هادشي قبل ما نسمع لوغال، قبل ما نسمع لو ديالوغ، قبل ما نسمع الحوار او داكشي اللي عندي اللي غنتصنت ليه، تنحاول انني نشوف لا فوتو ونهضر عليها. مثلا هنايا regarde l'image répond aux questions، يعني regarde l'image. تنظن هذا السؤال صافي راه ولا عارف، يعني انظري الصوره، انظري للصوره مزيان. répond aux questions ثم اجيب على الاسئله. répond aux questions اجيب على الاسئله. عندنا دو كيسيون. que vois-tu sur l'image؟ que vois-tu sur l'image؟ صافي هذا السؤال خصنا نكون عارفو، يعني اشنو تنشوف في الصوره. que font les personnages؟ ماذا يفعل؟ ماذا يفعل لي بيرسوناج؟ هما الشخصيات. نبداو على بركه الله. دونك عندنا الصوره، تشوفوا فيها مزيان. دونك فواتو سور ليماج. تنقولها لكم دائما، ما عمرك تقول داكشي اللي عندي غيكون خطا، لا داكشي اللي غنقول راه غيضحكوا عليا. لا، اللي عرفتيها في هذه الصوره قولها، غير هو خصك تسبق ليها. جو فوا سور ليماج، جو فوا سور ليماج، يعني ارى في الصوره. وقول لي قلتي اللي عرفتي هنا. جو فوا سور ليماج لا ميتريس، جو فوا سور ليماج لي زيليف ولا لي زونفون، لو طابلو، لا كارت دو ماروك. اللي عرفتيها قولها، ما عمرك تقول ما عرفت والو. حتى ستيلو، شتي ستيلو هذا قولوا، حيت من هنا كتبقى تزعموا شويه بشويه وكتبداو تقولوا دي فراز. دونك كو فواتو سور ليماج نقدروا نقولوا كيما قلت لكم فوالا. جو فوا سور ليماج كنبدا بحال هكا وتنقول جو فوا سور ليماج دي زيليف، لا ميتريس، لا كلاس، لا موسكي حسن 2، la carte du Maroc, le drapeau marocain, les objets de l'artisanat. le drapeau marocain هي الرايه المغربيه، هي الرايه المغربيه، رايه المغرب. لا كارت دو ماروك هي خريطه المغرب، خريطه المغرب راه كاينه مرسومه هنا. لي زوبجي دو لارتيزانا، هما هادو لوبجي ديال لارتيزانا. لارتيزانا هي الصناعه التقليديه. صافي فوالا. ولا تقدر تقول فراس، كتقول جو فوا سور ليماج ان اونفون كي اكري، يكتب. هذه كاع فراس. لا عرفتو كاع تكتبوا فراس راه مزيان، عرفتو بقى تقولوا هي كلمات راه مزيان. حنا مع المده بداو نقولوا دي فراس. كو فون لي بيرسوناج، يعني هاد الناس هادو، هاد الشخصيات ماذا يفعلون؟ لي زيليف خاص هنا واحد اس، هنا خاصه اس حيت لي هنا اس. لي زيليف الله يرضي عليكم، ملي كتبتو هادي انا تنقولها وتنعاودها، حيت بعض المرات تنكون ما تردش البال لشي حوايج، ولكن خصنا ما نكتبوش الخطا. لي زيليف خصها تكون هنا اس، حيت لي عندها اس. لي زيليف بارل، يا اما نقولوا بارل ولا ديسكوت، اللي بغيتيو. بارل يتحدثون ولا يتناقشون، اللي بغيتيو. افيك لور انسينيونت، مع المدرسه ديالهم، مع المعلمه ديالهم. صافي هذه فراس. لي زيليف الله يرضي عليكم اس راه كاينه هنايا، انا راه نسيت ما كتبتهاش، ما رديتش البال بالاحرى. نتوما خصكم تكتبوها تردوا لها البال. دونك لي زيليف بارل ولا ديسكوت افيك لور انسينيونت، يعني يتحدثون ولا يتناقشون. اللي بغيتو كنعطيكم اختيارات باش تختاروا اللي بغيتو. او لا il parle des monuments historiques du Maroc et de l'artisanat. il parle يعني هاد الشخصيات هادو يتحدثون على لي مونيمون هيستوريك، يعني المآثر التاريخيه للمغرب. بما انه كيتم مسجد الحسن الثاني غالبا يكونوا كيهضروا على المآثر التاريخيه. وعلى لارتيزانا هي الصناعه التقليديه، لانه كاينين تما لي زوبجي ديال لارتيزانا، يعني غيكونوا كيهضروا على الصناعه التقليديه. هادشي حنا فقط
كما كنديروا في العربيه كنديروا في الفرنسيه، كنديروا فقط نفترض علاش غيكون كيهضروا هادو. صافي. دابا غادي ندوزو ليكوت. دابا غنتصنتوا لداكشي اللي غادي يقول لنا الاستاذ ولا الاستاذ. انا غنقول لكم دابا هنايا باش تستعدوا ليه في القسم. Voilà. Les élèves de la classe de 4e année de l'école Messira correspondant avec une classe de CE2 de Montréal au Canada. يعني التلاميذ اللي كاينين في القسم الرابع ديال مدرسة المسيرة تيراسلوا الدراري او التلاميذ اللي كاينين في سي او 2 راه بحال الرابع عندنا اللي كاين في مونتريال واحد المدينه كاينه في دوله كندا. يعني هادو غادي يصيفطوا واحد الرساله لاتخ التلاميذ كاينين في واحد المدينه في واحد الدوله اخرى. اش كاين في هذه الرساله؟ انا غادي نقراها لكم شويه بشويه باش حتى نتوما تقدروا تحفظوها، حيت هاد الليله خصنا نحفظوها ونعقلوا عليها. ها نمشي معكم دقه دقه. Chers amis de l'école de Saint-Ambroise, nous sommes les élèves de l'école Messira qui se trouve à Casablanca. Chers amis de l'école, يعني أعزائي أصدقاء اللي كاينين في مدرسة دو سانت أمبواز، هذه السمية ديال المدرسة ديال هادوك اللي في كندا. Nous sommes les élèves de l'école Messira qui se trouve à Casablanca. يعني نحن التلاميذ ديال مدرسة المسيرة اللي كاينة في الدار البيضاء. Notre pays est le Maroc. Sa capitale est Rabat. Notre pays est le Maroc. Sa capitale est Rabat. يعني الدولة ديالنا هي المغرب، عاصمتها الرباط. Notre pays est le Maroc. Sa capitale est Rabat. Elle se trouve en Afrique du Nord. Elle se trouve en Afrique du Nord. Le drapeau de notre pays est rouge avec une étoile verte au centre. Elle se trouve en Afrique du Nord. يعني البلد ديالنا كاين في شمال افريقيا، ولا افريقيا في الشمال، افريقيا الشمال يعني الفوق ديال افريقيا. لو درابو دو نوتر بيي يعني العلم الرايه ديال البلاد ديالنا. لو درابو هو العلم. اي روج يعني احمر. افيك اون ايطوال هي نجمه خضراء، فيرت خضراء. او سونتر يعني في الوسط. Chez nous, on parle en arabe, en amazigh et on apprend le français à l'école. Chez nous, on parle en arabe, en amazigh et on apprend le français à l'école. يعني حنا تنهضروا بالعربية والنغب والنمازيغ بالأمازيغية et on apprend نتعلم الفرنسية في المدرسة. Casablanca est la plus grande ville du Maroc. On y trouve la célèbre mosquée Hassan II, l'ancienne Médina et le grand quartier des Habous. Dans le quartier, on vend des articles de l'artisanat marocain. Casablanca est la plus grande ville du Maroc. يعني الدار البيضاء هي أكبر مدينة في المغرب. On y trouve la célèbre mosquée Hassan II. يتواجد فيها المسجد المشهور اللي هو مسجد الحسن الثاني. L'ancienne Médina, المدينة القديمة. L'ancienne Médina يعني المدينة القديمة. Et le grand quartier دي حابوس يعني وداك الحي الكبير ديال حي الحابوس كاين في كازا. Dans le quartier on vend des articles de l'artisanat marocain. يعني في هذاك الحي كاين تتباع لي زارتيكل دو لارتيزانا يعني مواد ديال الصناعة التقليدية. Nous attendons avec importance de recevoir notre lettre. يعني كنتسناو انكم يعني باهتمام كبير انكم
توصلوا بالرساله ديالها. اذا هذه الرساله هذه المحتوى ديالها انها هاد التلاميذ ديال السنه الرابعه اللي كاين في مدرسه المسيره رسلوها للتلاميذ اللي بحالهم في مدينه مونتريال في كندا، باش كيوريوهم المغرب فين كاين الرايه ديالو، العاصمه ديالو، وهدوا على مدينه الدار البيضاء. نعاود نقراه كله بالفرنسيه، تبعوا معايا. ممكن توقفوه دابا هكا وتكتبوه نتوما باش تبداو تحفظوه الا بغيتي. Chers amis de l'école de Saint-Ambroise, nous sommes les élèves de l'école Massira qui se trouve à Casablanca. Notre pays est le Maroc. Sa capitale est Rabat. Elle se trouve en Afrique du Nord. Le drapeau de notre pays est rouge avec une étoile verte au centre. Chez nous, on parle en arabe, en amazigh et on apprend le français à l'école. Casablanca est la plus grande ville du Maroc. On y trouve la célèbre mosquée Hassan II, l'ancienne Médina et le grand quartier des Habous. Dans le quartier, on vend des articles de l'artisanat marocain. Nous attendons avec importance de recevoir notre lettre. كما قلت لكم، اما بحال هكا تخليوها في الفيديو بداو تقراوها وتعاودوها معايا، ولا بوحديكم ولا مع شي واحد من الاباء ديالكم، اولا تعاودوا تكتبوها وهكا بداو تقراوها وتستعدوا انكم تقولوها في لا كلاس. انا نعطيكم نصيحه، حاولوا تحفظوا بحال ما هكا فراز ولا زوج، يعني جمله ولا زوج، وتعلموا انكم تقولوهم بوحدكم بصوت مرتفع قدام الناس. هكا اللسان ديالكم تيتسرح، كتوليو عندكم ديك الثقه في النفس، وحتى كتعلموا كلمات وجمل جداد. دابا نطول عليكم ندوزو للبقيه. هنايا عندنا ديك كيستيون تيجيو من بعد ما تنسمعوا. جيكوت اي جو كومبرون. écoute le texte, زعما نسمعوا النص حنا سمعناه. réponds aux questions. la troisième question, qu'est-ce que tu entends؟ زعما اشنو سمعتي، اشنو داكشي سمعتي، واش ديالوج، واش حوار؟ لا. دونك شنو هذاك؟ j'entends la lecture d'une lettre. سمعنا واحد القراءه ديال واحد الرساله، حيت انا دابا قريت عليكم رساله، ونفس الشيء حتى في القسم اللي غتسمعوها شنو سمعتوا رساله، تقرات علينا رساله. 4 qui écrit une lettre à qui et pourquoi؟ شكون اللي كتب هذه الرساله، من كتبها، لمن، à qui et pourquoi، علاش. voilà. donc ce sont les élèves de la classe de 4e année de l'école Massira هما اللي كتبوها. qui écrivent هما اللي كتبوا une lettre aux élèves d'une classe de CE2 à Montréal au Canada. اذا هادو اللي كتبوها لهادو. pourquoi، علاش؟ pour leur présenter leur pays. pour leur présenter leur pays، باش يقدموا ليهم اولا باش يعرفوهم على المدينه، على البلد ديالهم اللي هو المغرب. وحتى انا غنكون صافي ساليت عرفت لكم الفيديو ديال اليوم والحصه ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا كما العاده. عاودوا قراو بزاف لا لتر باش هكا تعقلوا عليها وتحفظوها. نقول لكم او ريفوار لا بروشين ان شاء الله.